السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم. المهم هذا الفيديو خفيف ظريف. انا ولدي فيه الكحه وبغيت ندير ليه هذه الوصفه كنديرها كتنفعو. المهم البنات، كندير شويه ديال الزعتر، كندير واحد القدر ديال المعلقه الزعتر ولا، حيت انا غنشرب انا هذه الوصفه انا وولدي، ونعطي شويه لبنتي حتى هي. المهم البنات، غندير درت هنا 2 معالق تقريبا ديال الزعتر، غندير معاهم واحد 2 كيسان ديال الماء، 2 معالق كبار ديال الزعتر، درت معاهم 2 كيسان ديال الماء. الماء سخون، سخنته مزيان، درت فيه داك الزعتر. صافي غنغطي عليه نخليه يرتاح شويه، نخليه واحد 15 دقيقه تقريبا. 15 دقيقه اللي خليته، هذيك المده اللي كنخليه. لا ماما خلي عليك اختك. زقا وصافي غطيت عليه هنا كما شفتوا البنات. انت زقا نخليه واحد 15 دقيقه. من بعد هنا راه حبست الفيديو، رجعت خليته حتى حسيت به نيت. المهم الزعتر طلق، شوفوا البنات كي ولا اللون ديالو. ايوا كنعصرش ليه دابا. هما البنات هاد الوصفه درتها لولدي، قلت نشاركها معاكم بحال هكا البنات اللي ما عارفينش يديروها. دابا غنصفيه. البنات راه زوين هذا الكحه، زوين للكحه للبرد. المهم راه زوين بزاف الزعتر، راه بلا ما نهضروا على الفوائد ديال الزعتر. المهم عصرت عليه هنا الحامض، شتي واحد الحامضه عصرتها تما. المهم انا هاد الوصفه فاش كنديرها زعما كتنفعني. نتمنى تجربوها وتخلوا لي التعاليق ديالكم واش نفعتكم ولا لا، واش نتوما كديروها. عصرت حامضه كامله. صافي تنعطي لوليداتي يكون دافي، كتزيدي معاه شويه ديال العسل. هو خليته في الكاس، كندير معاه شويه ديال العسل لوليداتي. انا ما تنديرش العسل لراسي، غير ما باش ما يجيبش داك المذاق. عرفتيني مر كندير شويه ديال العسل معاه باش يجي محلو. وصافي كيشربوه دافي شويه، ما يكونش سخون ما والو، كيشربوه صافي. راه زوينه البنات الكحه بزاف. ايوا نتمنى تجربوه وتردوا عليا. ولدي عنده 3 سنين، المهم 3 سنين يقدر يشربوا، عام ولهذا ما متاكداش.